صلوا على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يعني هذا للجماعة، يعني أكثر شيء اللي ما يعرف يقرون، اللي ما يعرف يقرأ. يعني ايش تشتري هذا؟ هذا ترى لا إعلان ولا شو حق، هذا كلام الله، لا إعلان ولا محزنون، هيك يعني على الفطرة. وهم يعني أجر إلي وللي ينشره هم أجر إله، أجر وثواب جاه النبي محمد عند رب العالمين. فهذا اللي ما يعرف يقرأ، وحتى اللي يعرف يقرأ ورجاله كبير ويدز هدية لأمه أما أبوه، فهذا أجر إله. باوع بس تحطه على الرقم. أحل لكم ليلة الصيام الرفث وتخليه هنا، تخليه هنا قبالك، وعينك وين؟ على الكتابات، عينك عليهن، أنت عينك تمشي، ما عارف يقرأ تمشي وياهن. هذا أجر لك بعد، أنت خاتم القرآن. اللهم صل على محمد. ولا هو المفروض ما يصير أحكي، بس هاي توعية، أجر وعليكم جاه هذا كلام الله، عليكم جاه هذا كلام الله. سووا لي عادة نشر، اللي يحب القرآن.